Hi بنات، المهم اليوم جيت نشارك معكم المكياج ديالي اللي غادي نديرو اليوم. المهم خفيف بزاف وبالمنتوجات ديال تيمو بطبيعة الحال. شوفوا لي واحد ال fond de teint واعرة كتغطي جميع العيوب. انا غادي نديرها كما كتشوفوا معايا، راني ما دايرهش الفلتر. ها انتم يا اختي، المهم ديوش على الحلقوم. شوفوا معايا، ها ما دايرة لا فلتر لا والو. المهم غادي ندير fond de teint وغادي تشوفوا الفرق كبير بزاف. المهم هاد ال fond de teint هذا البنات غادي نخلي لكم هذا الرمز ديالها هنايا في الفوق. ها نتوما، واحد ال fond de teint واعرة بزاف، كديري منها غير شوية. ما موالفاش ندير بحال هاد الفيديوهات هادو، ولكن غير قبلوا عليا. شوفوا راه موسخه. شوفوا شوفوا، غادي تشوفوا ليا دابا الفرق. شوفوا لي هنا وشوفوا لي هنا، هادي راه كتغطي جميع العيوب، ريحتها واعرة وما كديرش الحبوب وما كدير حتى حاجة، كتصلح لجميع البشرات. شوفوا لي الفرق، شفتوا لي الفرق، شفتوا، شوفوا لي الفرق بين هنا وهنا. راه غديري منها غير شوية تكفيك. غادي تصلح البنات العراسات، الخرجات، لاي بلاصة باغا تغطي جميع العيوب ديال البشرة ديالك، ما عليك غير بهادي. شوفوا لي البنات، شوفوا شوفوا، غادي ندير هاد ال blush بصراحة واعر. هانتوما المهم ما كثرتوش، وغادي ندير هاد ال gloss، هاد العكر. انا هاد اللون تيحمقني، خديت منه 3 د الالوان. هاد اللون انا كيعجبني. غادي نخلي لكم الرمز ديال هاد سميتو هنايا في الفوق، هانتوما كيما كتشوفوا. نسيت ماسكارا، ويلي ويلي ويلي، حتى هي غادي نخلي لكم الرمز هنا في الفوق. كنقول شنو نسيت وانا ناسيه ماسكارا. شوفوا لي على ماسكارا كي دايرة البنات، شوفوا لي على ماسكارا، شوفوا ماسكارا كي دايرة واعرة. ودابا سالينا المكياج ديالنا الخفيف اللي خديته من تيمو. هادو هما المشتريات من تيمو، وهذا هو المكياج ديالي الخفيف. واي منتوج راه غادي نخلي لكم الرمز هنايا في الفوق. بصراحة عجبني بزاف. شوفوا ليا ال blush ناري ناري خطير، وشوفوا ليا ما تقولوش ما عجبكمش. المهم هذا هو ال look ديالي الخفيف، واي حاجة خديتها راه بطبيعة الحال غادي نشاركها معكم. السلام عليكم.